بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكارى واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل العروض في سكارى واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة للبيع، مصعد، هاي المصعد شغال. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي بداية مدخل الشقة. الشقة طابق ثاني، 3 غرف وصالة، مطبخ معزول. هاي عندنا هنا التواليت الشرقية، حمامات مصفرة طبعا. وهذا الحمام الثاني. وهاي الغرفة الأولى. وهنا عندنا الحولي. وهنا عندنا هاي الغرفة الثانية. هاي البالكون بالخارج. طبعا الشقة بأنقرة جادة، قرب قائمة مقامية، قرب دائرة الطابو، سكاري المركز. طبعا البيع مع الأثاث. مساحة الشقة 140 متر. هاي المطبخ مثل ما ذكرت، البيع مع الأثاث. وهاي الغرفة الثالثة. بالكون موجود، هذا أيضا بالكون هنا، بالكون الثاني. هاي الصالة مالتها إن شاء الله، ما شاء الله. طبعا الصالة كلش واسعة، ومثل ما ذكرت البيع مع الأثاث. شقة 3 غرف وصالة ومطبخ معزول، المساحة 140 متر. طبعا البناية ركن صار على شارعين، كل الخدمات قريبة عن الشقة. طبعا تبعد دقيقتين مشي عن قائمة مقامية أو دائرة الطابو على أدبازاري المركز. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.